هلو everyone، مرحبا بكم في اجي تعلم انجلش. الدرس ديال اليوم ان شاء الله مخصص للناس ديال البكالوريا واللي هو gerunds and infinitives. هاد الدرس هو درس ساهل، خصو غير شويه ديال الحفاظه وتحفظ بعض القواعد اللي كيجيو فيه وان شاء الله تضبطوا وما يبقى عندك معاه حتى مشكل. اذا قبل ما نبداو الشرح نشوفوا شنو كتعني هاد gerunds وهاد infinitives. اذا اولا gerund، شنو هو gerund؟ gerund سيدي هو واحد الفورم ديال الفيرب، وهاد جيرند هو الفيرب بلاس اي ان جي، يعني كتعمل الفعل وفي الاخر ديالو كاينه اي ان جي. هذه هي جيرند. فور اكزامبل eating، driving، sleeping، going، هادو كاملين جيرند، يعني هاد الفورم هادي ديال الفيرب كتسمى جيرند. اما بالنسبه للانفينيتيف فهو to plus the verb، يعني الفيرب قبل منه كاينه to، مثلا to eat، to drive، to sleep، to go. هذا هو الانفينيتيف. اذا قلنا الفورم ديال gerund هي الفيرب بلاس ing، والفورم ديال الانفينيتيف هي to plus the verb. هادو بجوج كل وحده منهم عندها الاستعمالات ديالها الخاصه، يعني خصنا نعرفوا الوقت فوقاش خصنا نستعملوا gerund وفوقاش نستعملوا الانفينيتيف، وهذا الشيء اللي غادي نشوفوا دابا. إذا أولا the gerund is used after، يعني هذا الجيرند كنستعملوه من بعد، حيت باش نعرفوا واحد الفيرب واش خصنا نعملوه في الجيرند ولا في الانفينيتيف كنشوفوا الحاجه اللي جات قبل منه، يعني الحاجه اللي جات قبل داك الفيرب هي اللي غادي تحكم واش غادي نعملوه في الجيرند ولا الانفينيتيف. اذا هنا قلنا الجيرند كنستعملوه من بعد، يعني ملي كيجي قبل منه اولا certain verbs. for example stop، finish، like، mind، avoid، keep، hate. يعني هادو اذا الفيرب اللي غيجي موراهم غادي يكون في الجيرند. يعني مثلا نشوفوا مثال باش نوضحوا مزيان. in Ramadan people stop eating after الفجر، يعني في رمضان الناس كيوقفوا الماكله مور الفجر. هنا اذا شفتي هاد القضيه eating عملنا على جيرند. علاش عملنا على جيرند؟ لان كاين قبل منا ستوب، وستوب ديما كتتباع بالجيرند كيف ما كنشوفوا عندنا في هاد الليست هادي. و باي ذا واي هاد الليست اللي عندنا داك ستوب، فينيش، لايك، هادو غير بعض الامثله. كاين بزاف ديال الافعال اللي كيتتبعوا بالجيرند، غادي نخليكم تحت الفيديو واحد الرابط واللي غادي تلقاو فيه جميع الافعال اللي كتتبع سواء بالجيرند ولا بالانفينيتيف. اذا نكملوا. قلنا هنا عملنا eating حيت كاينه قبل منا ستوب. ستوب يعني هي اللي كتحكم في داك eating باش عملنا لها جيرند. نشوفوا مثال اخر. try to avoid watching TV after midnight، يعني حاول ان تتجنب مشاهدة التلفاز بعد منتصف الليل. هنا داك watching هذه كاينه في الجيرند. علاش عملناها في الجيرند؟ لان كاينه قبل منا avoid، وداك avoid داخله يعني في اللائحه ديال ديك الافعال اللي كتتباع بالجيرند. وبطبيعه الحال هنا كيف ما قلت لكم ديك الافعال اللي غادي نخليكم تحت الفيديو خصك تحفظهم شويه وباش تعرفهم واش كيتتبعوا بالجيرند ولا بالانفينيتيف. اذا هذه هي الحاله الاولى. الحاله الثانيه adjective plus preposition، مثلا good at، sorry for، interested in. هنا عندنا الادجكتيف وموراه كاينه واحد البريبوزيشن. البريبوزيشن هما داك الكلمه الصغيره اللي فيها جوج ديال الحروف ولا ثلاثه بحال at، for، in، on، هادو كيتسموا prepositions. for example مثلا I'm good at playing football. هنا عملنا playing ing حيت كاينه قبل منا adjective plus preposition، كاينه good at. مثال اخر I'm sorry for forgetting about the date. هنا عاود نفس الحاجه، عملنا forgetting بالجيرند لانه قبل منا كاين adjective plus preposition sorry for. يعني كيف ما قلنا هادو هما اللي كيتحكموا في الفيرب واش غادي يجي في الانفينيتيف ولا في جيرند. دائما ملي تشوف ديك البريبوزيشن وقبل منه الادجكتيف عرف بلي ديك الفيرب خصك تعملو في جيرند. ثالثا verb plus preposition. هنا كيكون عندك الفيرب وموراه البريبوزيشن، مثلا في حال insist on، apologize for، succeed in. هنا الى عندك في حال هاد التركيبه الفعل اللي كيجي موراها غادي تعملو في الجيرند. مثلا سارة insisted on buying a new dress، يعني سارة insisted on buying a new dress. ديك buying عملناها في الجيرند لان قبل منا عندنا الفيرب plus preposition insisted on. مثال اخر I will succeed
in learning English. هنا فينا هو gerund هو learning. عملنا learning في gerund لأن قبل منا كاين preposition اللي هو in. إذا دائما ملي تشوف البريبوزيشن يعني ان ولا اون ولا ات غادي دير من بعدها الفيرب في الجيرند. الفيرب عمره ما كيجي في الانفينيتيف وانما كيجي في الجيرند. والحالة الأخيرة هي certain phrases يعني بعض العبارات. كاين بعض العبارات الفعل اللي كيجي موراهم كيكون ديما في الجيرند. مثلا فحال can't stand can't help it's no use. هادو حتى هما دائما ملي تشوفهم الفيرب اللي غادي يجي موراهم ما غادي يجيش في الانفينيتيف ولكن غادي يجي خصو في الجيرند. وطبيعة الحال هادو غير بعض الامثلات can't stand و can't help و it's no use. كاين بزاف ديال الاكسبريشنز وحتى هما غادي تلقاوهم في ديك اللائحة اللي غنخليكم في الرابط تحت الفيديو وبطبيعة الحال اللي خصهم يتحفظوا. اذا هادو هما الحالات اللي كنستعملوا فيهم gerund. قلنا اولا certain verbs يعني من بعد بعض الأفعال، وثانيا adjective plus preposition، ثالثا verb plus preposition، and وأخيرا certain phrases. هادو هما اليوزز ديال gerund. راه سيدي دابا ندوزو للانفينيتيف. الانفينيتيف ما عندوش بزاف ديال القواعد، عنده غير جوج وغادي نشوفوهم. اذا the infinitive is used after يعني الانفينيتيف كنستعملوه من بعد يعني اذا جا قبل منه. واولا certain verbs يعني بعض الافعال بحال promise refuse fail prepare etc. وباقي بزاف ديال الافعال هادو اذا شفتيهم الفيرب اللي غادي يجي موراهم خصك تعملو في الانفينيتيف يعني to plus verb. انا نشوفو example I promise to work hard for the exam. هنا الانفينيتيف فينا هو to work عملناها في الانفينيتيف حيت كاين قبل منها promise وبروميس داخل في اللائحه ديال الافعال اللي كنتبعوها ديما بالانفينيتيف. في هذه الحاله ما نقدروش نستعملوا الجيرند، ما نقدروش نقولوا I promise working hard for the exam. لا، في هذه الحاله خصك تعمل الانفينيتيف واللي هو to work. مثال اخر حمزه refused to give me his phone. حمزة رفض يعطيني الهاتف ديالو. حمزة refused to give عملنا to give في الانفينيتيف لأن قبل منا كاين refuse و refuse ديما كتتبع بالانفينيتيف. ما نقدروش نقولوا refused given، لا خطأ، خصنا نستعملو هنا الانفينيتيف. إذا هذه هي الحالة الأولى اللي كنستعملو فيها هاد الانفينيتيف. والحالة الثانية هي certain adjectives يعني الانفينيتيف كنستعملوه ملي كيجي قبل منه بعض الادجكتيفز اللي هما الصفات بحال مثلا difficult easy interesting good etc. يعني في هذه الحاله كنستعملوا الانفينيتيف. مثلا It is difficult to drive during the rain يعني من الصعب أن تقوم بالسياقة أثناء المطر. يعني هنا عملنا to drive علاش عملناها في الانفينيتيف لأنه كاين قبل منا difficult راها adjective. هنا ما نقدروش نقولوا عاود it is difficult driving، لا، هنا خصك تستعمل الانفينيتيف وتقول it is difficult to drive. يعني هاد لي adjective ديما كنتبعوا موراهم بالانفينيتيف. وقبل ما نسانيو كاينه واحد الملاحظه مهمه، ولانه some verbs can either take the gerund or the infinitive يعني كاين بعض الافعال اللي تقدر تاخد بجوج، تقدر تاخد الجيرند وتقدر تاخد الانفينيتيف يعني كيف ما عملتيهم بجوج صحاح. مثلا verb like الا كانت عندنا like بحال اللي كنشوفوا هنا مثلا I like to eat couscous، هذه الجمله صحيحه I like وموراها من الانفينيتيف. ونقدروا نقولوا ايضا I like eating couscous، هنا استعملنا الجيرند وحتى هنا صحيح. علاش؟ لان هذا الفيرب لايك داخل في اللائحه ديال الافعال اللي نقدروا نتبعوها بجوج بالانفينيتيف ولا جيرند. وكاين بزاف ديال الافعال اللي كتنطبق عليهم نفس القاعده بحال ستوب بحال فينيش وبزاف حتى هما غادي تلقاوهم في ديك اللائحه. اذا ضروري باش تضبط هذا الدرس غادي تهوي تحت الفيديو وغتلقى داك الرابط هو اللي غادي تلقاه جميع الافعال سواء اللي كتتبع بالجيرند ولا بالانفينيتيف. قبل ما نساليو عندنا واحد الاكسرسايز خفيف ظريف واللي غادي نطبقوا فيه هذا الشيء اللي شفنا. غادي نشوفوا بعض الاسئله ونشوفوا يعني الفورم المناسبه اللي خصنا نعملو، واش جيرند ولا الانفينيتيف. اذا اولا الجمله الاولى my father agreed عندنا الفيرب take me to the zoo.
هنا قلنا باش نعرفوا داك تيك فين غادي نعملوها، واش في الجيرند ولا الانفينيتيف. غادي نشوفوا الفيرب اللي قبل منها. الفيرب اللي قبل منها هو agree. واجري اذا مشيتي لديك اللائحه ديال الافعال غادي تجبر باللي اجري كتتبع بالانفينيتيف، يعني في هذه الحاله غادي نعملو to take. ما غاديش نعملو taken ولكن غادي نديرو to take. My father agreed to take me to the zoo. ثانيا you are interested in، وعندنا هنا الفيرب learn English. هنا غادي نشوفو نفس الشيء، غادي نشوفو الحاجه اللي كاينه قبل داك learn. شنو عندنا interested in، يعني adjective plus preposition. وكيف ما شفنا في القواعد قلنا ديما ملي كيكون عندك البريبوزيشن من بعدوك عندنا خصنا نستعملو gerund ماشي الانفينيتيف. يعني هنا غادي تجي you are interested in learning English، هنا gerund. ثالثا try to work on، عندنا الفيرب improve your vocabulary. هنا إذا شنو كاين قبل improve؟ عندنا work on، يعني verb plus preposition. ونفس الشيء قلنا ال preposition ديما كيتتبع ب gerund. try to work on improving your vocabulary. وأخيرا I hate، عندنا الفيرب wake up in the morning. هنا شنو غادي نشوفوا الحاجه كيف ما قلنا اللي كاينه قبل ويك، واذا شفنا غادي نجبروا hate يعني الفيرب اللي كيعني اكرهه. واذا مشيتي لديك اللائحه ديال الافعال غادي تلقى بلي هاد هيت نقدروا نتبعوها بجوج، نقدروا نعملوا لها الانفينيتيف ونقدروا نعملوا لها gerund. يعني اللي عملتي فيهم صحيحه. تقدر تقول I hate to wake up in the morning ولا I hate waking up in the morning، بجوج بهم صحاح. اذا هادشي اللي كاين عندنا اليوم. كنتمنى تكونوا فهمتوا هذا الدرس لانه درس سهل، غير هو فيه شويه ديال الحفاظه. خصك تحفظ ديك الافعال باش تشوف واش كتجي موراهم الانفينيتيف ولا gerund. اذا هادشي اللي عندنا. كنتمنى تكونوا فهمتوا هذا الدرس. ان شاء الله هذا الشهر غادي نحاولوا نزيدوا نديروا دروس مكثفه ديال الناس البكالوريا باش ان شاء الله كل شيء ينجح في الباك هذا العام. Goodbye.